الماسونية، إنها الماسونية. رمضان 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 يا حبيبي. Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ شو مسوين؟ ان شاء الله زينين او طيبين. تتابعون في اليوم جاي يشوفون اللي انا اشوفه، جاي يشوفون اللي انا اشوفه. ايش تتوقعون هذا شنو يعني؟ شلون هذا جاي هيج وهذا عابر هيج؟ How؟ نروح يمه واشوفكم شلون سوى هذا الشيء. و let's go. Oh my God، جاي تشوفون هاي نازله هيجي، وهم وهم كله وهم. هنا شو يقول؟ find a chest. طبعا هنا انا دورت كل شي ما لقيت، حاولت القى chest ما لقيت، فافتريت هيك وصعدت فوق وشلت راسي فوق، والا وارى هذا ال chest امامي. هذا ال chest لقيت فيه هذا ال pressure plate، فناخذه ونخليه هنا وننزل ونخليه هنا بالنص. طبعا همين ما دريت وين اخليه، فورا ما بحث طويل اخليه هنا بالنص يا ابوي. طبعا اذا اباوع من هنا القى، يشوفون هناك بعيد اكو مثل المكان، شوف هسه راح يبين اياته. هذا المكان هذا اللي راح اروح له، فاذا ما لقيت هذا المكان فمن اخليه واروح اوب نقلني قبل هذا المكان اللي راح القى بالوهم يا ابوي. راح ابدي بهذني الالوان، طبعا راح ابدي بهذا اللون واروح هيك، وابدي بهذا اللون واروح هيك. ف let's get started يا ابوي. الو، هذا جاي منا ورايح للنص، وهذني جاي هيك وقف. هذا الاسود احسه ما مربوط ويا هذا الاسود، ما ادري ليش. هذا وهذا احسه واحد. ما ادري والله، خل اروح يمه واشوف. انا اقول هذا الاسود ما مربوط ويا ذاك الاسود، مثل ما جاي تشوفون. والله عمي، والله عمي شغل اسطوري من هذا الشخص. فوينها هاي؟ خلينا نرجع لل base مالتنا ونروح على المرحلة اللي بعدها اللي هو يا لون، اللون الاخضر يا ابوي. ما هذا يا شعب؟ ما هذا يا قافلة؟ ها شنو؟ بيت مقلوب، جامات ما بين شي. انا بس اريد اعرف هذا الاسود شلون مربوط هنا، هو شلون مربوط هناك فوق؟ شي دوخني الصراحة. شلون هاي، شلون صايرة؟ خل اروح يمه. Oh shit، اصلا مو قريب من يمه. يا وسخ، شوف شلون صاير منه. خل اشوفكم شلون صاير. لا مستحيل، اللي مصمم ال map مبدع الصراحة، مبدع. من تسوي هيجي راح تعرف الفرق مثل ما جاي تشوفون. فهو حاط لك هاي البلوكة، مبدع مبدع الصراحة، اهنيه. ونروح للمرحلة اللي بعدها اللي هي هاي المرحلة الثالثة. Okay، ذني صعدت فوق وهذا صاير مستوى. Oh shit، شوفوا هذني صاعدات مثل الدرج. Okay، مثل الدرج، بس هذني ثلاثة مربوطات على نفس المستوى. شوف هذني مستوى، بس هنا واحد، واحد اعلى من الثاني، بس هنا نفس المستوى. يواص. طبعا انا حسب معرفتي بماينكرافت، وحسب جهتي، شوف هاي التقنيات بقى، حسب جهتي انا اللي واقف بيها الزاوية، انه هذا صحيحات، بس هذا مثلا نقول هذا 12 بلوكة، هذا 11 بلوكة، وهذا 10 بلوكات، حسب ما اعتقد هيك، وانا من هاي الزاوية جاي اشوف. فخل نروح. Yep، مثل ما جاي تشوفون هنا مثلا هنا 12 بلوكة، وهنا 11، وهنا 10. لهذا السبب خلاني اشعر بالوهم. والله مبدع الصراحة صاحب ال map، مبدع. وننتقل للمرحلة اللي بعدها اللي هي هاي. ولو وش عندنا؟ Okay، هاي المرحلة انا شايفها بلعبة Monument Valley. Okay، اللعبة اللي ختمتها اني. هاي شلون؟ هو مبين هناك اكو source، source بادي همين جاي منه، ومن هنا همين. فاللي مبين عندي انه جاي تشوفون هنا، خلنا انصي ال FOV على مود تشوفون زين. هنا. هذا يعني مثل صايرة دنقة هنا. Okay، هنا مثل ما جاي تشوفون يعني هنا ما مربوط ويا هذا، بالعملية ال FOV راح يبين عندي. Nice. هنا هذا جاي هيج. Okay، هذا بين عندي انه هذا طبقة وهاي طبقة، وهذا جاي من هنا ومفتر هيج، فبينت عندي مثل ما جاي تشوفون هنا طبقة وهاي طبقة، بس ما دريت بهاي طبقة. Okay، تغلب علينا هذا صاحب ال map واتوقع تيهت. Hello وياته. راح تبقى ال FOV هيجي لحد ما نموت. نروح للمرحلة اللي بعدها اللي هي هاي شلون راح اعرفها هسه بدون ما اقول لكم ولا تقولوا لي. هنا ترى مبينة يعني اكو شي هنا، ماكو ربط بيناتهن، بس شلون يعني هي مبينة مربوطة وجاية هيج، بس هنا هاي احسها طبقتين يعني مبينة. بس اكو قرويين هناك واقفين، قرويين واقفين ما يتحركون، فاني متأكد 1,000,000% انه هذيك طبقة بحدها ما مربوطة ويا هاي هيجي، ما ادري بعد. هاي اعطيتكم كلمة، انا مغمض حاليا. والله صحيح، والله صحيح، والله عمي، والله ولك شنو. نروح اللي بعدها اللي هي الزرقاء والأخيرة. يقول a scam، a scam what؟ وينها؟ Oh my God، هاي اعرفها انا هاي اللعبة، انه وين ما تروح تلحقك شلون عباك جايبوها عليك. شوف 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 شوف، راح بابا، شوف هسه اذا رحت من هناك اني وكأنه هو جايبوه عليه، عبالك جاي يناظر عليه، يعني جايبوه عليه، شي عجيب. خل نروح يمه ونشوف التصميم ماله، نعطي شوية بيه تفاصيل. عيونه، خل نشوف عيونه شنو بيهن. Okay، مسوي برنامج هذا مو هو مصممه. فخل نرجع لل شو اسمه مالتنا ال base، نكمل المراحل البقية. نروح على المرحلة البرتقالي. Oh Jesus Christ، هذا شلون مربوط ويا هذا، وهذا شلون مربوط ويا هذا، وهذا شلون مربوط ويا هذا؟ How the fuck is this done؟ يعني مستحيل، مستحيل انه هذني كلهن بمستوى واحد، مستحيل. فما دام هذا اكبر شي وجاي اشوف الراس مالته هذا، فاعتقد هذا القريب من يمي. وهذني ما اعرف بعد، بس هذا خلينا نشوف الصور. Oh my God، مثل ما قلت لكم هذا القريب من يمي، وهذيك طلعت طبقة، وهذني طلعن طبقة. Fuck myself. المرحلة اللي بعدها هي المرحلة الحمراء. انطلق يا ابوي. What we have in there؟ How the fuck he do this؟ شلون هو يسوي هذين؟ يعني غريب، غريب، يعني عجيب. Okay، هل اوه شفتها والله، شفتها والله. هذا وهذا وهذا، بس هاي الزاوية اللي هنا ما موجودة. Okay شباب، يعني هاي الزاوية اللي جاي تشوفوها هنا مال هذا الأخير. هسه مو اثنين جاي هيجي، مطلع واحد هيج، صاير هناك زاوية، وهنا بالقريب الجهة القريبة من يمي ماكو زاوية مثل هذني. فخل اشوفكم وتعرفون. Okay، مثل ما قلت لكم هنا زاوية ماكو. Oh yeah، عرفتها ابويا، عرفتها ابويا. نروح للمرحلة الرصاصية او الجوزية او اللي عجبك لونها. هاي شلون، هاي شلون، هاي شلون؟ هاي جاية منا هيج وجاي هيج وصاعد فوق ومربوط، وهذا شلون صار هيج؟ شلون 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 جاي هيج ونازل جوا وعابر وجاي منا وصاير هيج، بس هنا نفس المستوى. يعني اذا جاي هيجي وهذا نازل جوا بس. Okay، شو، وقف، وقف، وقف. عرفت، عرفت، عرفت. هذا اذا جاي هيج وجاي هنا واقف، يعني هذا يمي قريب وماكو ربط بين هذا وهاي جوا، ماكو ربط بيناتهن، وهذا اعتيادي رايح هيج وجاي هيج. خلينا نشوف نقول يا الله. Oh yes. بس يعني yep، جبته صحيح، جبته صحيح، yep، جبته صحيح. ومثل ما قلت لكم هذا مو مربوط ويا هذا، وهذني حاطه مثل الخيال الوسخ. شوف شلون جايبهن يا وسخ والله، يعني شغل جبار من هذا صاحب ال map، يصلح مهندس يعني الصراحة. هذا اللي ورا مسويه مثل الخيال، اقسم بالله يعني شخص صدق قوي قوي كلش، اهنيه والله. نروح على اللي هي المرحلة شو يسموها هذا اللون، شو يسموه؟ المهم نروح لهاي المرحلة اللي بعدها، واللي هي مرحلة اغرب من الغرابة. جاي هيج انت شلون صاير؟ يعني حتى الشكل ما اعرف شنو شكلك، يعني غير اعطيني فد دليل او فد point امشي عليها انه انت جاي هيج وانت جاي هيج ومربوط ويا هاي، بس اذا ابوع على جواها انت ما مربوط وياها، جاي هيج ونازل ويا هذا. دوخني الصراحة هذا، خلينا نتفاداه ونشوف شكو هنا. قربت لحد ما عرفت شنو السالفة. الو، oh shit، هنا صاير هاي عدلة، ما صايرة مثل مربعات مثل هاي، فدوختني. nice والله، جميل صراحة جميل. مثل ما جاي تشوفون انا عبالي هذا من ابوع عليه. شوف هسه هاي الطبقة وهاي عبالي نفس هذا الحائط، بس طلع لا، هذا يعني اثنيناتن على نفس المستوى. ونروح للمستوى اللي بعده. How the fuck is this done؟ هذا جاي نازل، هذا نازل، هذا نازل، هذا نازل، هذا نازل، هذا نازل، ولا لا نهائية وما بعدها. ذكرني باز يطير. حسب ما اباوع يعني انا لازم اعرف المكان اللي هو okay، لقفته، هياته هنا، هياته yep هنا بهذا المستوى مثل ما جاي تشوفون. عرفت انا من شفته تحركت على البلوكة الثانية، فنقدر نقول انه هاي البلوكة مثل ال hint. فمن تجي هنا شوف تعرف انه بعد مثلا هنا تعرف انه اكو فراغ بيناتن، فهذا hint او معلومة تقدر تستفاد منها اذا تريد تحل اللغز بكل طريقة. فاحنا كملنا هاي، واخير مرحلة بهذا ال map اللي هو الابيض او هذا منطلق منه نازل هيج راجع نفس المكان. انا اعرف انه هذا مو مربوط ويا هذا. هاي المرحلة اللي لقيتها بلعبة Monument Valley، اللي ما يعرفها اتوقع راح انزل عليها مقطع، فان شاء الله نقول نقدر نحل هذا. واتذكر ايش صار ب Monument Valley. ذكرت هذا جاي هيجي علي جاي، وهذا بوحده بعيد. okay هاي حسب ما اتذكره، yep حسب ما اتذكره وصحيح جاني هذا جاي علي وهذا بعيد. Monument Valley اللي ما يعرفها لعبة اسطورية الصراحة، نزل لها الجزء الثاني على الايفون، فنتمنى ينزلوه على الجالكسي قريب. خلصنا كل الليفلات، وعندنا هنا بونص اتوقع، اي بونص. عندنا الباب اتوقع بس ادخل جوا فتح. okay ايش عندنا هنا؟ okay يقول the end of emotion، نهاية التصور. هنا thank you for playing the game او the map. ناخذ minecart، ناخذ هاي اللي هي ال lucky pick، ونجيب هذا ال minecart ونخليه هونيكا. هنا شكو ها الباب، ونركب ال minecart. واحساس ال emotion يا ابوي، oh my god، oh my god، راح ازوع. shit عيوني نعمت. قدم المقطع شباب، لا تزعلون وياي. الماسونية، إنها الماسونية. wow. yep مثل ما تشوفون وصلنا لهذا المقطع، أتمنى عجبكم المقطع ونال على رضاكم واستمتعتوا به، ولا تنسون بال like و favorite subscribe، تابعنا على تويتر أهم شي. سلام يا بوي.